تحياتي لكل اخوتنا واصدقائنا ومتابعين السوداني. مونسكم السوداني بالفكات، بالبرامج الصباحية والمسائيه، باللايفات الخاصة على التيك توك، على منصات التواصل الاجتماعي. خليكم ويانا. من روائع عروض السوداني ملك العروض، عندي 83 فحل خط اول، عمرهن سنة ونص والطيور على الفك. هذا الحمام الروعة، هاي مناشده كل اخوتنا واصدقائنا اهل المحافظات. 83 فحل خط اول، جلدات فرخ، ما راح اقول مال من، طبعا نبقى على الاتصال، تتصلون بيا نوديكم عليهن على الفك. باعوا الفحل، باعوا الجمال، خط اول الطيور بها فقط اشعل باحمر. هذا الحمام يا ولد، صلوا على محمد وال محمد. اخوتنا المحافظات، هذا الحمام روعه، 83 فحل. يا الله، خلينا نصلي على محمد وال محمد. 83 فحل درجة أولى. اخوتنا اللي بالمحافظات اللي تدورون طيور حية عمرها سنة ونص بعدها بحليبها، ما مطبوقة لطيور، يعني مزاقات، قصدي من اقول طابقيهن. هاي الطيور درجة أولى، 83 فحل. حجي مازن الحسناوي، رعد الذهبي صار خلل بتوخية يابا، عزا وسخام نقرا صار 7 يابا. اللي يريد يسمع ايهاب ايش قد صاد، صار 7 صاد من عند ايهاب، وبعد افك الوجبة الثانية راح يلم الرايش. ابو عقال، ابو عقال صار بيه خلل. تحياتنا لكل اخوتنا واصدقائنا. باعوا هذا الحمام الروعة، خلينا نعوف توخيه لان محسوبة الشغلة مالتها. 83 فحل خط اول درجه اولى. كم طيره؟ 40 طيره؟ راح نشوفكم 44 طيره، مو 74 طيره، العفو، خل اجي اشوفها. هاي 83 و74 طيره. اللي يريد الفحل نبيع له، واللي يريد الطواير همين نبيع له، لكن هذا الحمام ما يتفوت اخوتنا واصدقائنا. اللي يدور طيور درجه اولى، يطيرها صحيح وطيرات صحيح. هذني باعوا يا ولد، صلي على محمد وال محمد. لاني مال كابتن معروف ما نحب نعلن عليه الا يجي الشراي، يعني يشوف الحمام ويشيله. يلا هذا يسوى التعب. افتح لي الباب. شوفوا يا ولد، راح اشوفكم من مالات توخيه بعد بهاي الطيور، ما اريد اقول لكم مالت من باعوها. صار لهن تقريب ساعتين وشوية ويا هاي الطيور راح يعقطوها هسه، يعني فد تقريب 9 طيور 8 مال توخيه ويا هاي الطيور. باعوها ويا هذني اليوم عزا وسخام توخيه. خل اشوفكم الطواير. يا الله، صلي على محمد وال محمد. صلي على محمد وال محمد. واحد لو يربي هيك حمام لو بلاش. صلي على محمد وال محمد. 74 طيرة، 74 طيرة خواتهن، 73 فحل و74 طيرة تردون كاملات. حتى الشعل الأحمر هذا بونجو تركي الطير فول مواصفاته. وهذا الاشعل باسود، شعله باسود العفو الطيرة هاي شعله باحمر، زوج شعل باحمر خط اول درجة اولى. هاي الطيور الدرجة الاولى، لا نشيل اشعال ولا يشيل طير ولا ابد. هذني اخوتنا العرض الصباحي الدرجة الاولى اليوم يم السوداني ملك العروض. واو. 74 طيرة و73 فحل. مروان حبيبي الدرادي اخوي وصاحبي وصديقي. نستمر بالعروض الصباحية والمسائية الخط الاول. ارجع واقول يا ابو عقال جابك علينا. صل على محمد وال محمد. راح احط لكم الرقم وهذني موجودات يم السوداني، عروض السوداني خاصة. تحياتي لكم. عزا وسخام.